مطر علينا ريح يوسف يا الله. كني بكرب يعقوب وحقي اللي راح. ما حنقلبها مرة ولا علان. راح للبيا يومك ولا كان. سميتك سما ما بينسبك إلا نجم. مطرت الأمان رفعت الأدياء منك. كنت الوماء اللي حافظ كل شي بجسمك. مو انتي وانا ضعنا بعد رسمك. ضيعن علي حروفك. اخشو مشتاق لوجودك. روحي بالطوبي توبك.